ماشي هو اللي خرجها من الدار، هي اللي جمعت حوايجها ومشات. وجمعت الشنطة، شديت طريق اللي ما بغيتوش، بكيت وبكيت تحرقوا الرموش. الحب اللي كان طلع ما منوش، ما بقات لي غير خاتم في يديا شايطة، ما درش الفالطة. هي خرجت خايفة ودموعها في عينيها، ولكن متأكدة من القرار ديالها. واخا قالوا ليها كان عليك تصبري، كيفاش سمحتي في دارك وانت كنتي عايشة في راحة؟ ولكن الراحة راه ماشي في الفراش والصالون الكبير، الراحة في القلب وفي النفس، وهي ما كان عندها راحة. واخا هكاك ما تيقوش انها ما خرجتش مكسورة، هي خرجت واقفة واخا عيات، حيت فهمات انه اصعب احساس عند المرأة انها تكون في الدار وتحس براسها بلا دار. هي ما كانتش باغا الحرب وما كانتش باغا تهرب، هي باغا غير تعيش بكرامة.